السلام عليكم. في كتير من الهواة اليومين دول كاتبين لي ان احنا في موسم الانتاج ولاقيين ان العصافير عندنا مفيش انتاج طالع منها، والبيض غير مخصب وقربنا على نهاية موسم الانتاج. هقولك على حل سريع تقدر تلحق بيه موسم الانتاج بمكون طبيعي 100%. المكون ده او عشبة او نبات طبيعي 100% بيزود الانتاج ومحفز قوي جدا ونتيجته سريعة. يعني على طول بيشتغل مع العصافير عشان تلحق موسم الانتاج ده. ال- العشبة دي هي اللي قدامنا دي وهي الخولنجين. الخولنجين من الأعشاب اللي حلوة جدا اللي لازم تستخدمها وتلحق بيها طيورك، اللي هي عندها ضعف تخصيب أو البيض عندها بيروق فترة طويلة، وكمان مفيش تزاوج. ودايما هنا نقوله ان من النادر قوي ان احنا بنلاقي عشبة او نبات طبيعي بيحقق الحاجتين مع بعض، اللي هم ايه؟ اللي هم زيادة التحفيز، وكمان تبقى الحيوانات المنوية قوية. للهواء اللي ما بيعرفوش الفرق ما بين المحفز والمخصب، هيظهر فيديو حالا دلوقتي اهو، وهيبقى موجود تحت الفيديو في صندوق الوصف، بيوضح لك ازاي تعرف تفرق اذا كان العصفور عندك عنده ضعف تخصيب ولا عنده محتاج محفز للتزاوج. طيب، العشبة دي اللي هي الخولنجان من فصيلة اللي هو الجنزبيل أو الزنجبيل، ولكن هي أقوى منه بمراحل، تتعداه بمراحل في القوة. عشان كده احنا علينا شوية تحفظات واحنا بنستخدم الخولنجان للعصافير بتاعتنا. اول حاجة من ضمن الحاجات اللي بيشتغل عليها الخولنجان، زي ما انا قلت لك كده، ان هو بيشتغل كمحفز ومخصب قوي جدا. يعني بيزود الحيوانات المنوية عند الذكر، وكمان بيقوي عنقود البيض عند النتاية، بيخلي عنقود البيض حقيقي قوي جدا في عدد من البيض جاهز انه يخصب. مع وجود الحيوانات المنوية القوية والكتير، فكرة التخصيب هيبقى عالي جدا. كمان بيساعد أو بيحفز الذكور اللي عندها خمول للتزاوج، بيحفزها جدا جدا على التزاوج. وبرضه للنتايات، لأن أحيانا بنلاقي الذكر عايز يخصب أو يكسر، لكن النتاية عندها خمول وكسلانة كده لأنها عندها كسل في المبايض، فما بتبقاش عندها الرغبة، وممكن تضرب الذكر لو حاول إن هو يكسر في المرحلة دي. طيب، كمان الخولنجان من الاعشاب اللي ممكن نستخدمها، وحلوه قوي قوي لتدفئه الطيور في فتره الشتاء، واحنا في فتره الشتاء وشايفين الجو عامل ازاي. فحلو قوي ان انت تستخدمها حاليا مع العصافير عندك، ولكن زي ما انا قلت عليها محاذير هقولها لكم احنا جايين في الكلام. كمان الخولنجان احنا بنستخدمه لعلاج الامراض التنفسيه، فحلو قوي لانه بيقلل من نزلات البرد. كمان الخولنجان اللي احنا شايفينه دلوقتي ده بيساعد كمان على جمال الريش، وبيحسن من الهضم عند العصافير، بيخلي كمان الجلد عند العصافير حلو. والجلد دي مشاكله بتبقى كتير جدا، وخصوصا في فترة القلش، فانت كده بتشتغل على الجلد والريش في نفس الوقت. كمان حلو جدا جدا في الهضم، بيساعد على ان الطائر عندك يهضم كويس. ودايما اقول لكم ان طالما الهضم كويس عند العصفور، يعني عندك عصفور بصحة جيدة. وادام بنتكلم عن الصحة الجيدة، فعايزة اقول لكم ان الخولنجان من الأعشاب اللي بتنشط جهاز المناعة. واحنا في فترة الشتاء دي بنبقى عايزين جهاز المناعة يكون نشط ومصحصح كده، عشان أي حاجة هتهاجمه تهاجم جسم الطائر يبقى منتبه لها ويقدر يتعامل معاها بمنتهى السرعة والسهولة. كمان زي ما انا قلت لكم كده ان هو حلو جدا لعلاج الامساك، وبيساعد جدا في العلاج من الاسهالات. ولكن دايما اقول لكم خلي بالكم، لما بنقول كعلاج فاحنا بنقول كعلاج تكميلي، ما ينفعش ان احنا نستخدمه في الاسهال القوي اللي عند العصفور. يعني ما يبقاش الطائر عنده كوكسيديا ولا سالمونيلا والكلام ده كله ونقول هنعالج بخولنجان او ايا كان اللي هنعالج بيه من الاعشاب الطبيعيه. الاعشاب الطبيعيه هي شيء مكمل وفي بدايات المرض. لو المرض مش قوي قوي ممكن تشتغل بيه، لكن لو المرض قوي لا، ما انصحش ان انت تشتغل بيه. كمان الخولنجان من الاعشاب اللي بتضيع او بتسكن الالام عند العصافير. دايما تقولوا لي يا ضحى انا ازاي اعرف العصفور ده بيتألم؟ اقول لكم على، يعني العصفور اللي عنده مغص بتلاقوه دايما في الغالب كده بينقر في ارضيه القفص، انتوا بيتهيألكوا ان هو بياكل، لكن هو لما تبص كده تلاقيه بيخبط في ارضيه القفص بالمنقار، مش بيلقط اكل خالص.
هو ده تعبير منه عن حاجة ما. فنخلي بالنا برضو من النقطة دي، ونخلي بالنا برضو وعينا كويس جدا جدا على الطائر اللي بياكل من الفضلات بتاعته من أرضية القفص. دي علامة خطر عند الطيور عندك، بينبهك ان هو عنده نقص في الأملاح والأحماض ومشاكل تانية. برضو هيظهر في فيديو بيوضح لك العلاج في الحالة دي ازاي تتعامل معاه ازاي. كمان الخلنجان زي ما انا قلت لكم كده ان هو مسكن للألم، مهدئ قوي للطائر عندك. يعني لو الطائر عندك عنده فزع لسه جايبه جديد الكلام ده كله، ممكن تستخدم معاه الخلنجان ولكن مش بكمية كبيرة. كمان الخلنجان فيه فيتامين سي، وعشان كده احنا بنستخدمه مع نزلات البرد. كمان الخلنجان فيه فيتامين اي وايه، وكمان فيه مغنيسيوم وفيه نحاس، والمهم كمان ان فيه الفوسفور، عشان كده بيزود الانتاج وبيزود التحفيز وبيزود عنقود البيض عند النتاج. كمان الخلنجان ده فيه مواد مضادة للأكسدة، فاحنا كده كمان بنزود بيه خلايا الدم عند العصفور. كمان في حديد، والحديد مطلوب جدا للعصافير عندنا لزيادة الإنتاج وعدم إصابة العصافير بالأنيميا. ودايما أقول لكم خلي بالكم من لون رجل العصافير. لون رجل العصفور ممكن ينبهك إن العصفور ده عنده أنيميا. فبرضو ارجع للفيديو اللي هيظهر في حرف الاي، وهثبته في الصندوق في التعليق المثبت، ازاي تعرف العصفور عندك عنده فقر دم او مصاب بالانيميا. الطائر اللي عنده انيميا مش بينتج، خلي بالكم. طيب زي ما انا قلت لكم كمان ممتاز للريش وكل. بصوا جمعوا كل كلمة انا قلتها النهاردة في الفيديو ده، بالامانة مفيدة جدا جدا. يعني انا بحاول اشجعكم بقدر الامكان على استخدام مواد طبيعية مع العصافير بتاعتنا لزيادة الانتاج. طيب هنيجي بقى على نقطة مهمة قوي، انا بستخدمه ازاي. انا باخد منه ربع معلقه ممسوحه على لتر الميه، وبضيفه للعصافير بتاعتي كسقوه مش عامه، لان انا مش كل العصافير عندي، مش معقوله يبقى كل العصافير مش منتجه يا جماعه. فبحطها للعصفور اللي بس عنده الانتاج قليل او التخصيب عنده قليل. بحذر من نقطة مهمة، ما ينفعش ندي الخلنجان لعصافير راقدة على بيض، لأن ده محفز يعني هيحفز الذكر على التزاوج مرة تانية في وجود بيض، فممكن يأذي النتاية وممكن يكسر البيض. وبرضو نفس الفكرة، مش بدي الخلنجان للطيور اللي عندها زغاليل لسه ما اتفطمتش، لأن برضو احتمالية ان هو يضرب الزغاليل دي امر وارد، لانه يبقى عايز يطرد الزغاليل دي من البياض عشان يعمل عش جديد. فخلي بالكم من النقطة دي. زي ما انا نرجع تاني بقى لحكاية انا بقدمه ازاي. زي ما انا قلت كده انا بقدمه ربع معلقة ممسوحة على لتر المية. وخلي بالكم ان احنا دايما ما بنسيبش الخلنجان موجود عند العصافير فترة طويلة غير في الشتاء. الشتاء ممكن نسيبه طول اليوم، لكن في الصيف بسيبه 6 ساعات وبغير المية. طيب انا بجيبه منين الخلنجان؟ انا بجيب الخلنجان من عند عطار كبير هنا في اسكندرية اسمه ماضي. بجيب العود كده هو عامل زي عود الشجرة، لونه بني غامق كده. بجيب العود في حدود 30-40 جنيه دلوقتي، وانا مش محتاجة اكتر من عقلتين صباع منه. بخليه يطحنولي، بديله 5 جنيه زيادة وبخليه يطحنه، وبحتفظ بيه في برطمان عندي وبستخدمه وقت ما انا عايزة. هتقولولي طب انتي خالفتي العادة اللي انتي متعودة عليها ان انتي دايما بتقدمي اي حاجة على الوجبات الطرية. اقول لكم طب انا لما انا هضيفه على الوجبات الطرية وهاجي اكل العصافير هاكل الكل. وهنرجع تاني نقول انا بجنب العصافير اللي معاها زغاليل من وضع الخلنجان على الاكل. طب انا هعمل ايه؟ فعشان كده انا بضيفه على الميه. اما اذا كنت عندك مشكله عامه بقى، او عندك مشكله عامه مع العصافير في التخصيب، فممكن نقدم منه معلقه صغيره ممسوحه على وجبه مقدار الكيلو وبياكلوها الف هنا وشفا. طيب انا بقدمه على الميه كم مره؟ ممكن اقدمه مرتين ورا بعض كل اسبوع لمده شهر متواصل. تمام، يعني كده 2 4 6 8 مرات في الشهر، كل اسبوع مرتين. بعد كده بفصل بميه وبدي بقى اي حاجه انا عايزه اضيف على الوجبات. برضو انا ما بقدمش الوجبات كل يوم للعصافير الطريه، بقدم يوم ويوم. يبقى انا ممكن اقدم يوم النهارده على الوجبه، اليوم اللي وراه بريح.
الوجبة اليوم اللي وراه بديها لهم عليها الخلنجان. دايما بحتفظ بيه وبحط عليه ورقة لورا لو انا هحطه في برطمان، عشان ما يبقاش فيه تسوس عند يعني البرطمان ده ما يطلهوش رطوبة ويحصل تسويس للحاجات للخلنجان اللي هو موجود فيه. تمام. طيب اهم حاجة بس ان انتوا ما تقدموهوش لطيور معاها زغاليل او راقدة على بيض زي ما انا قلت في اول الفيديو. ما تنسوش اللايك الجميل اللي دايما استناه منكم، والاشتراك في القناة اللي حابب يشترك في القناة، واشوفكم في يوم جديد وكلام جديد في هوايتنا. باي باي.